انا مش عايزه اجري، مش عايزه، تعبت اجري وتعبت اجاريكوا، مش قادره انا ادخل في مقارنات، ومش قادره اكمل في التراك ده. انا مش قادره. انا ما حققتش حاجه من احلامي، ولا السنه دي ولا السنه اللي فاتت ولا من 5 سنين فاتوا. انا ما اترقتش في شغلي. انا مش قادره، خلاص. انا مش قادره. اسبقوا انتوا. ايه الايقاع ده؟ انا مش قد الايقاع ده. انا متاخره، ولا اتجوزت ولا خلفت، والقطر فاتني والطياره طارت. واقول لكم على حاجه، انا مشيت من المحطه اصلا، انا ما عنديش مشكله. ما اترقتش، وسلمى اترقت بدالي. ما اتجوزتش، وعادل اتجوز، وولاد اختي كلهم بقوا يقولوا لي يا طنط. انا تمام. انا مش عايز اجري. انا السلحفه وانتوا الارنب بتبسطوا. اجروا انتوا. التراك ده ما بقاش ينفعني. انا مش قادره اجري يا جماعه، مش قادره. الايقاع بتاع الحياه ده انا مش قادره اجريه. يعني السرعه دي، وان انا دايما ابقى في المنافسه. انا مش انا بره المنافسه اهو. انا طلعت بره المنافسه. اتبسطوا انتوا بقى.